بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا بحضراتكم حلقه جديده. النهارده ان شاء الله هنتكلم فيها عن الكمبروسور، نظريه عمله، ازاي نفكه، ازاي نختبره، ازاي ممكن ان احنا نصلحه لو في مشكله في اجزائه الداخليه اللي هنفتحها ونشوفها مع بعض ان شاء الله. في البدايه لابد نعرف ان في جزء كهربي اللي هو الجزء بتاع الكلاتش او الفرامل اللي بيبدا يدي كهرباء من هنا كده للكويل، فالكويل يوصل الحركه من الطاره اللي حضراتكم شايفينها دي، يوصلها بالكمبروسور نفسه اللي هي الطاره الثانيه اللي قدامنا. في البدايه لابد نعمل وركينج تيست او اوبريشن تيست للكمبروسور. هنشوف مع بعض زي ما عملنا في الكمبروسور الثاني. ضغط الكمبروسور زي ما لاحظنا، الضغط ما شاء الله اهو. كمان مره كده ضغط الكمبروسور الحمد لله كويس، وظهر قدام حضراتكم في الفيديو ان احنا اختبرناه بعد ما حطينا السده هنا وجينا نلف الطاره. حطينا السده في المكان ده اهي، عباره عن رابر مطاط، حطيناه في الجزء ده كده وبدانا نلف في الطاره، مش في الطاره دي. ونقطه مهمه جدا لابد برضو ناخد بالنا منها واحنا بنلف الطاره، في صوت طالع اهو، دليل ان الطاره دي البيرنج بتاعها او الرمان بلي بتاعها فيه مشكله ولازم يتغير. حضراتكم سامعين الصوت؟ فلما اجي الف الطاره دي اللي هي الطاره بتاعت الكمبروسور، هنلاحظ ان فيها بوش اهو شويه، وهنلاحظ ان لما بلفها ما بيحصلش اي بريشر والرابر ما بيخرجش بره، دليل ان الكمبروسور ما فيهوش اي بريشر. فهنبدا ان شاء الله نفتحه مع بعض، نشوف الاجزاء الكهربيه، نشوف الاجزاء الميكانيكيه اللي فيه، نشوف الكبس بتاعه بيتم ازاي. في البدايه لابد ان احنا نفك الطاره دي. هنفكها عن طريق ان احنا نثبتها بالمفتاح ده كده ونبدا نربط عشان ما تتحركش. وبعد كده مفتاح 8 خرج معانا المسمار. هنفحص التجويف ده من الداخل ونشوف الاجزاء المسننه دي لازم تدخل في الاكس اللي هو موجود ده، على اساس تدور الضواغط او المكابس الداخليه اللي جوه الكمبروسور. هنبدا نشيل السوكت الخاص بالكهرباء بتاعت الكويل، لان هو لازم يعمل كل شيء الكتروميكانيك، يعني يدخل الكهرباء مع الميكانيكا عشان وقت ما يحتاج يشغل الكمبروسور ينقل الحركه من الطاره الرئيسيه بتاعه الكمبروسور، ينقلها من الطاره اللي متوصله بالبيلت او بالسير بتاع السياره ومحرك السياره. اول ما يبدا يوصل الحركه من هنا لهنا لازم يدي كهرباء للكويل على اساس ينقل الحركه من الطاره دي بتاعه الكمبروسور للطاره الرئيسيه عشان يلف الكمبروسور مع المحرك ويبدا يدي زي ما حضراتكم عارفين السيجنال الهاي بريشر واللو بريشر حسب ضغط الفريون وحسب الحاجه وحسب البروده الموجوده داخل السياره اللي بتوصل عن طريق السنسورز او حساسات درجات الحراره الموجوده داخل السياره واللي موجوده خارج السياره في الجو الطبيعي اللي هو الخارجيه، درجه الحراره الخارجيه. هنبدا نحل الطاره الدواره اللي هي الطاره دي محتاجه زرجينه. هنا في تيله، شفنا مع بعض هنلاقي تيله هنا اهي. اللي الطاره تتفك.
ده الملف الكهربي او الكويل. ولو في مشكله في الكويل والكويل محروق لا قدر الله، بتبقى دايما الفيوزات بتضرب بتاعه الكلاتش، فنحذر لو الكويل فيه مشكله ولا حاجه بيتوقف الكمبرسور تماما عن العمل. نبدأ نركب شوية WD-40 على المسامير. جزء السفنج ده عشان التراب ما يخشش جوه في الاكس. وده الجوان لابد اتعامل معاه بحذر، عشان لو في مشكله حصلت فيه وحصل تسرب او هواء دخل الكمبرسور طبعا هتحصل مشكله كبيره. يخرج معانا الجزء الخلفي. هنلاحظ ان في رايش في الكمبرسور، الرايش موجود اهو، ده معناه ان الكمبرسور اشتغل بدون زيت. هنحافظ على الرابر ده او على السيل ده، حافظ عليه. طبعا كل الاجزاء دي هتتغسل بالبنزين لابد قبل تقفيل الكمبرسور. نشيل الوجه ده كمان او السيل ده. هنلاحظ ان في احد المسامير لو دققنا هنا هنلاقي في رايش كتير، او ممكن يكون كان في ليك داخل الكمبرسور، عشان كده الضغط ما كانش كويس وما كانش بيضغط لما جربناه مع بعض. هنلاحظ ان في تماثل، عشان لو مفيش تماثل لابد ناخد بالنا من الخلفي والامامي. هنلاقي في تماثل هنا اهو، فمفيش مشكله. بقينا الجزء المهم جدا وهو الجزء الامامي والجزء الخلفي اللي هو السنتر او المنتصف بتاع الكمبرسور. وهنا بيبقى فيه برضو جوان هنشوف مع بعض، ممكن يسبب مشاكل كبيره وممكن يخلي الكمبرسور ما يضغطش الفريون.
لابد بحذر واحنا بنفك. واحنا بنشتغل في الكمبرسور لابد نكون منظمين في الاجزاء اللي احنا فكيناها بترتيبها بتتابعها. بعد كده ان شاء الله هنغسلها بالبنزين كويس وننضفها من الاتربه والمشاكل اللي فيها دي ان شاء الله بعد ما نيجي نركب. اهم حاجه نحفظ خطوات فك وتركيب الكمبرسور عشان لما نرجع نركب تاني نبقى عارفين بنعمل ايه، والافضل لو صورنا القطع او صورنا فيديو واحنا شغالين. ظهر قدامنا القلب او المجاري او التجاويف بتاعه البستمز. هنلاحظ ان هنا 1 2 3 4 5 بستم، واحنا بنفحص هنلاقي فيه رايش موجود وظاهر اهو. رايش بكميات كبيره. نيجي للمكابس والوجه المهم جدا اللي هو ممكن يعمل ليك في الكمبرسور وممكن يخلي الضغط ما يبقاش قوي او يتلف الكمبرسور بسببه، وهو الجوان اللي حضراتكم شايفينه ده اللي احنا ان شاء الله باذن الله هنخرجه وننضفه ونعيد تركيبه من جديد. طبعا لو حطينا بعض الدبليو دي 40 وجربنا هنلاقي فيه كتير من الشوائب والرواسب. مع الفرق اهو كل دي برادة حديد. ونشوف مع بعض ازاي بيشتغل الكمبرسور ونظرية العمل، ونشوف ازاي بتتقلب الضواغط او المكابس داخل. شايفين اهوت، واحد بيخرج وواحد بيسقط. طبعا مش هيتحرك بسهولة لان مفيش المجاري بتاعت المكابس مش ثابتة، ولكن احنا بنحاول نوري حضراتكم ازاي نظرية العمل. لو حطينا شوية دبليو دي 40 نضفنا شوية هنلاحظ انه بيتحرك بسهولة. فالميكانيزم بتاع الكمبرسور سليم مفيش مشكلة. المشكلة كلها في المكابس نفسها فيها خلوص، او ممكن يكون الجوان ده او الوجه ده فيه مشكلة او خلوص. والواضح زي ما حضراتكم شايفين ان الكمبرسور اشتغل بدون زيت، زيته هرب وبعد كده حصلت المشكلة الكبيرة اللي هي ما بقاش يكبس وتوقف عن العمل. نلاحظ كمية برادة الحديد اللي في الكمبرسور، طبعا كمية هائلة جدا. الحلقة اللي فاتت هنبدأ عملية التنظيف بالديزل.
هنغمر كل القطع في الديزل وننتظر عليها فترة ونرجع لها ننظفها، وننظف الاويل سيلز او الفريون سيلز، ونبدأ في عملية ربط الكمبروسور بالكامل. هنلاحظ اتغير لون سائل التنظيف بقى اسود، وبدأت جميع الرواسب والرايش اللي موجود في القطع يخرج. هنبدأ بعملية التنظيف قطعة قطعة ونختبر مع بعض المكابس. اهم شيء الفريون سيل ده حافظ عليه. هنشوف البيت بتاع المكبس مهم جدا. وهنلاحظ ان مفيش اي تآكل فيه، يبقى كانت المشكلة او برودة الحديد جت في الاجزاء الميكانيكية اللي هي الحلزون ده. كان التآكل هنا لان ما كانش فيه زيت، كان في نقص شديد في الزيت، عشان كده بدأ الجزء الحلزوني ده من الاحتكاك يتاكل. اما المكابس وبيت المكبس نفسه فسليمة، واضح ان مفيهوش اي تآكل. ده البيرنج عبارة عن حلقات اسطوانية بالشكل ده، وهنلاحظ ان النص بول او البيرنج اللي موجود في المكابس عبارة عن نص بول بالشكل ده كده، ودي الووشر دي او الوردة دي بتبقى موجودة على البيرنج ده. وهنا تبقى فيه نص بيرنج بالشكل ده كده، بات هنا وبات في الجزء التاني. وده الجزء الحلزوني اللي بيدور بيبقى ثابت، متثبت في الاكس نفسه، وهو اللي كان فيه تآكل. لاحظ ان هنا في نفس البيرنج اللي شلنا ده، خلي بالنا منه.
طبعا هنلاحظ ان في مبيت هنا للوردة عشان ما تتحركش بتبات فيه. كده نعد الاجزاء بتاعت كل مكبس ونشيك على كل مكبس. طبعا واضح ان المكبس ما فيهوش اي مشكله، ما فيهوش اي كليرنس. لاحظ المكبس مرتاح في مكانه. نفس الامر. المكبس طبعا له مبيتين، مبيت هنا في الجزء ده ومبيت هنا في الجزء ده. نجرب هنا برضو المكبس واضح ان مفيش اي خلوص.
هنا من جوه. نحرك المكابس اهي واحنا بنقفل. بعد كده هنسيبه شويه لما يجف السيليكون، وبعد كده نبدا نعبيه زيت نجربه، نعمل له الاوبريشن تيست مع بعض او البريشر تيست، وان شاء الله يجيب نتيجه كويسه. وبعد كده نركبه في السياره، يبقى كده اتمينا صيانته. نختبره ان شاء الله بعد ما يجف السيليكون شويه. بعد 24 ساعه ما نشف الجلو كويس هنبدا في عمل التيست. طبعا في البدايه هنلف الطاره عشان الليونه هيبقى عن طريق الدريل.
هنحط كمية من الزيت عشان الليونة. ظهرت القوة بتاعة الكمبروسور. هنجرب تاني. ادي الضغط بتاع الكمبروسور. طبعا مع قلة الدوران بدأ الضغط يبقى زيادة مع كتر التشغيل. هنشوف القوة اللي فصل بيها الرابر تاني اهو. هنلف ببطء ونشوف القوة اللي خرج بيها الرابر اللي هو قياس ضغط الكمبروسور. يبقى كده الحمد لله اجرينا الصيانة للكمبروسور وتم اصلاحه. نقدر باذن الله نركبه بكل سهولة في السيارة. ويا رب تكونوا استفدتم وشكرا جزيلا لكم.